domanda. Was ist denn? Was ist doch ein Schick? طب خلاص يا كابتن هات منديل خد يا كابتن كلها وخد بقى خد كلها يا كابتن خد كلها ماما كل انتهى ارجع يا عصام ارجع يلا عشان ميه يلا ارجع ارجع عاوزين نحرس السنه دي ابعدنا يا كابتن بقى راح اتعرف من الاخوره امبارح معلش معلش شي بس